السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي الغاليات، كنرحب بكم من جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. اليوم جيت نشارك معكم كونفيتير ديال الشريحة. كيجي رائع، كيجي لذيذ بطريقتين مختلفتين. صراحة روعة. وكما ولفت معايا أكيد صحي بدون سكر. وهي الشريحة كاع ما تحتاج صراحة السكر، ولكن كاين اللي كيزيد باش ما عرفت باش يجي ثقيل ولا مهم. كيجي رائع وكيجي لذيذ بزاف مع وصفة نيت. واحد الطريقة ديال كونفيتير ديال الشريحة، ولكن كان غادي نزيدو له معاه واحد المكون باش تكون دواء ماكلة ودواء في نفس الوقت. زوينة للكحة البرد، صراحة كتجي رائعة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتدوز معايا وقيت زوين. على بركة الله ندوزو دابا المكونات اللي غنحتاجو في هذا المربى ديالنا. عندي هنا الشريحة اللي غسلتها كتعرفوا راه كتكون مغبرة. كنغسلوها ولا بانت لينا شي وحده فيها شي حاجه كنحيدوها. المهم غسلتها مزيان وقطعت طريفات صغار باش تسهل ليا في الطحن. من الاحسن نقطعوا طريفات صغار. وعندي هنا الثومه، هذه هي دا هو المكون اللي غادي نضيفو لواحد الطريقه الثانيه منها ماكله ومنها دواء. كتعرفوا الثومه زوينه للبرد. كنحيدو هاد العظيم اللي كيكون في الشريحه هكا كنحيدوه لها وكنقطعوا طريفات صغار بهذا الشكل. وعندي الماء كيبقى على حسب كميه ديال الشريحه اللي عندك، والثومه حتى كتبقى على حسب الرغبه. انا درت غير هاد الكميه حيت عندي كميه قليله د الشريحه. دابا غندوزو للطريقه. قسمت هاد الشريحه اللي عندي على جوج، النصف درتو في البرمه مع 2 كيسان ديال الماء، والنصف الاخر درتو في الكسكاس غادي يتفور مع ديك الثومه. كنديروهم فوق النار وكنغطيو عليهم، كنغطيو حتى على داك الكسكاس حتى كتنزل ديك الشريحه. تكون العافيه شويه ناقصه، ما تكونش مجهده باش ما يتحرق ليناش هذاك اللي كاين في البرمه. علاش درتو في البرمه؟ حيت كتعرفوا ملي تفور كتبقى تسقطر. من الاحسن داكشي اللي غادي ينزل نصف مع الشريحه اللي غنردوها حتى هي مربى باش نستافدوا من الفوائد. وخاصنا نغطيو عليها باش ترطب لينا ديك الشريحه اللي درنا في الكسكاس. تقريبا واحد نص ساعه وغادي نحيدوها هي اللي في الكسكاس. من بعد ما دازت نص ساعه حيدت ديك الشريحه اللي درت في الكسكاس وهذيك اللي درت في البرمه رديتها في واحد الكاسرونه. غادي نبقى نحركها ونقص عليها العافيه مهيله، وانا كنبقى نعمس فيها شويه بشويه هكا. حنا مره كنحركوها حتى كتبان لينا راه نزلات. وهذيك اللي اللي فورت في البرمه حتى كتبان لينا حتى هي صافي راه طابت وطابت ديك الثومه. درتها انا في هذا الاناء غادي نطحنها. زدت عليها تقريبا واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون. غادي نطحنها بهذا الميكسور اللي عندها محضره ديال الطعام يطحنها فيه. وزيت الزيتون كتبقى على حسب الرغبه، الكميه اللي بغيتي انت على حسب واش بغيتيها تجي جاريه او تجي قاصحه. هي من بعد ما طحنتها كما كتشوفوا القوام ديالها انا خليتها معجون. اللي بغى يجريها راه يمكن يزيد زيت الزيتون. انا كتعجبني تكون هكا شويه ثقيله. والنصف الاخر اللي كنت طيبته في الماء كتعرفوا كتشوفوها راه نزلات حتى هي. غادي نطحنها مزيان حتى نطحنها بالميكسور او بالمولينكس على حسب كل واحد. وغادي نردوها فوق النار باش تكمل الطياب ديالها باش حتى كنحصلوا على القوام اللي بغيتو. وتزيد تشرب داك الماء اللي فيها.
وهذه الاولى اللي طحنا صافي هي راه صافي وجدات. غادي نخليها تبرد باش نديرها في شي اناء ديال الزاج، شي قريعه الزاج هكا، ونتلاقاو من بعد. هيا الشريحه ديالنا من بعد ما طحناها رديتها فوق النار باش تزيد تنشف ليا شويه من الماء، وانا كنستمر في التحريك حيت ما بقاش فيها بزاف الماء باش ما تحرق ليناش. انا نزدت معاها واحد المعلقه صغيره ديال العسل، حيت ملي كتكون طايبه في الماء ماشي بحال كتبخريها، كتكون شويه ناقصه فيها ديك الحلاوه. اللي ما بغاش يزيد فيها ديك الحلاوه ما يزيدش العسل، اختياريه. غادي نخليها تنشف من هاد الماء شويه ونطفي عليها، ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال المربى ديالنا من بعد ما ساليناهم. مربى ديال الشريحه او التين المجفف، طريقتين مختلفتين، كيجي رائع وكيخرج لك كميه لا باس بها، صحي. وخصوصا هذا اللي فورنا مع الثومه، صدقوني كتاكليه منه ماكله وفي نفس الوقت دواء. كنتعرفوا دابا الشتا دخلات مع الوليدات هكا كيضربهم بزاف البرد، بحال هكا كل صباح نعطي، كل صباح هكا ولا نهار لا تعطيو لوليداتكم واحد المعلقه صغيره. كونوا على يقين ولا ملي كتكون فيهم الكحه هكا كتاكليها صراحه زوينه، كتنفع في البرد ولا اللي فيه البرد. الناس الكبار اللي كيكون فيهم البرد هكا راه صراحه زوينه للبرد. حتى واحد الصديقه ديالي قالت لي ان الام ديالها جربتها على الحساسيه ولقات بها صراحه، وصراحه كيجي رائع. والاهم انه كتوكليه لولادك انه ما فيه لا مواد حافظه لا سكر، كيجي رائع. حتى هذا اللي طيبته درته في الماء صراحه حتى هو جا رائع وجا المذاق ديالو لذيذ، مع ديك المعلقه ديال العسل زات له واحد لوغو زوين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبكم حتى نتوما. شفتوا القوام ديالو كي كيجي، وانتما كتحكموا على في القوام ديالهم، بغيتوهم يجيو تقال بحال هكا كما درت انا. بحال هذا ديال اللي فورنا كيجي على شكل بحال شويه الشكلاط، كيجي رائع. واللي بغى يكون جاري كتزيد مع شويه الزيت، او وهذاك اللي درنا بالماء يزيد معاه الماء، ولكن كنفضل انا يكون شويه هكا تقال. ولا هنا كنوصلوا ختام ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناه، كنرحب بالناس الجداد اللي يلاه التحقوا بالقناه. كنقول لي مازال مشترك في القناه تضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. وفي الختام اني احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.